يقول له والله هلا غيبتك تجرح الروح وتزيد في قلب القهر والغبينة، والصدر ضايق ما هم مثلهم مشروح، كما ذكرتك زاد صدري كنينة. يا زيد وانت في غيابك مسموح، عيني سهيرة وانت عينك سكينة، حبك على خلك مبين ومفضوح، بين على خلك بدمعات عينه. وجدي وجد عود من الكبر مطروح، لا له قرابة والظنا تاركينه، أو وجد من أمسى وليلة به مزوح، واصبح على موتة حدا والدينه. وجدي هذا وجدي وهذا هو البوح، هذا ترى حالي عسى الله يزيده، اما تعود الداوي قلب مجروح ولا ترى الجثمان بعدك تفيد. الله سلامتك. صح لسانك. فيها اللي يقول واحد من الربع الله يذكره بالخير، سمعت قصيدته قال من ضمن بياته قال لي قالوا تراها روحت هيه يدها لا عاد ترجيها ولا عاد تامل. صحت رفعت الصوت ما تن الاحلام، ما كان دمي بالعروق، ما كان جسمي شايل لحم وعظامه، ما كان دمي بالعروق تعامل. هذه قصيدته. قلت يدهام من فقد المحبين لي عام، يدهام من فقد المحبين لي عام، راح العقل ثم عود وعاد كامل، من بعد بيتك طار العقل يدهام، بيتك فعل بالعقل تدمير شامل. الله. يعني تراني صرت مجنون نظام، خذ حكمة المجنون هو ما يجامل، يدهام وان راحت وما تن الأحلام، خلك على درب الأمل دوم صامل، لا تتعبك يدهام صدفات الأيام وأنت شجاع القرم ما أنت بخامل، لا تتعبك يدهام صدفات الأيام وأنت شجاع القرم ما أنت بخامل، ناظر سمه تلقى بها طير لك حام، واعرف معه يدهام كيف التعامل، عقلي أنا بيعود لي من بعد عام ولا ظنتي بيعود عقلي بكامل. سلامتك. الله.